السلام عليكم. السلام عليكم، معكم فؤاد الهمزي رئيس الجمعية المغربية للدفاع عن حقوق الرجال ضحايا العنف النسوي. دابا كنتواجدوا في بريطانيا في مدينة لندن، وحنايا تبارك الله البرد كاين هنايا. جينا نأزروا واحد الضحية غادي يقول لنا واحد المشكل ديالو اللي مع الزوجة ديالو، وحنا مع الرجال معنفين حتى لاخر المطاف. وشعارنا هو لا للعنف ضد الرجال في بريطانيا. اللي كنشوفوا الصهد ديال بعض العائلات الله يهديهم، وصل الصهد ديال بعض المغربيات وصلت حتى لهنايا حتى لبريطانيا. ايوا وحنا معكم وحنا قريبين لواحد واحد بين اللي تيبغي يمشي لفرنسا. هذا هو هنايا واحد البور ديال فرنسا بين بريطانيا وفرنسا. هذا هما اللي تيبغيو يمشيو هنا في البور ديال هنا. وحنايا كنتواجدوا معكم في بريطانيا بمؤازرة واحد الضحية اللي غادي يقول بلسانو على الموضوع ديالو اللي وقع له مع الحنش، اللي وقع له مع الحنش كثر اللفعة اللفعة ديالو. والله يهدي ما خلق. وحنايا ماشي كنضحكوا ولا شي حاجه، حنايا كنبغيو نبينوا للمجتمع المغربي بان كفى من الظلم في حق الرجال. هادشي راه بزاف الصاد ديال بعض المغربيات الله يهديهم راه تكرسوا على الرجال في بريطانيا. راه حسبي الله ونعم الوكيل ديال بعض النساء. زعما راه زعما كالصاد زعما كنقولوا يبقى في المغرب. ساعه يا خساره وصلت لهنايا وتعداو على الرجال هنايا. الناس ولا مكرفسين مساكن، لا حول ولا قوه الا بالله. وحنا معكم اخر مطاف. وحنا كنبغي نبينوا للمجتمع بان الرجال في خطر والرجال معنفين من بعض النساء. شقاش يقول هذه الجمعيه هي كتخربق ولا هذه الجمعيه ما خصهاش تكون. حنا كنبينوا للمجتمع بان حتى الرجال مساكن مقهورين، وقع لهم النصب والاحتيال والخيانه والتكال والشعوذه مع بعض النساء. احترامات للنساء الشريفات عليها. هو الضحيه وغادي ازروه وغادي يقول لكم العيوب ديال الزوجه ديالو اللي دابا الحمد لله عاد ولا عايش مرتاح تتفك من الزوجه. والسلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. المهم الاخوان، المهم انا ضحيه ديال واحد المغربيه نصبات عليا بمبلغ كبير ديال الفلوس. هي عايشه مع راسها دابا مهنيه في اسبانيا، ما عندها حتى شي مشكل. هاد اللي نصبت عليا يعني مغربيه من مدينتي، ماشي مشكل. القانون تيحميها وتيحمي اللي بحالها. انا هنايا عايش في لندن هذه اكثر من 30 عام. يعني بحكم العمل ديالي تيجيو عندي بزاف ديال المغاربه، كان اللي كنترجم له، كاين اللي كنمشي معاه، كاين اللي تنكتبوا له براوات، كاين اللي كل واحد وشنو خاصو. المهم شحال من مره كيجيو عندي الناس، تيجيو عندي رجال. غير مؤخرا واحد السيد تقاتل مع وزارة الهجرة هنايا، 3 ذنوبات المحكمة حتى عطاوها التأشيرة، جات لهنايا، عاوناه، لقينا له الدار وين يسكن هو وياها. من بعد عام عطاوها أوراق الإقامة ديالها. نهار الاثنين جاها ديالها بالباسبور ديالها. نهار الاربعاء رجع من الخدمه لقى الدار خاويه، دات له حوايجو، اللابطوب ديالو، دات له كل شيء. مغربيه. مغربيه سيدي، هادي ما عليناش. انت شحال تقريبا مشاتك مع الزوجه ديال الفلوس؟ واحد المبلغ كبير، ماشي ما كانش الزوجه ديالي هادي. المهم هاد السيده مغربيه نصبات عليا، ماشي الزوجه ديالي، وانما هادي مغربيه وتعرفت عليها ونصبات عليا نصبه ديال كبيره. المهم هاد السيد هذا كيرجع للمغرب، تيتفاجئ بان وطلق المراه هنايا، كيرجع للمغرب كيتفاجئ بان رافع عليه دعوه ديال النفقه. والاشد والهذا والانكى من هذا هو ان هاد السيده هذه ولات عندها علاقه مع واحد السيد ايراني هنايا، ولدات معاه وسجلات الولد باسم الراجل المغربي اللي كان عندها، وطلعت للمغرب ودارت عليه دعوه ديال النفقه. هو ماشي ولده، ولد الايراني. هو ماشي ولده، ولد الايراني يعني، وما عنده حتى شي مشكل، زعما ما كان حتى شي مشكل كاع. والسيده هو جالس تيسوفري دابا، ولات عنده جاتو ديبرسيون مونطال، قسم من الخدمه ديالو.
والله ياخذ الحق. حنا ماشي تنقولوا هذه الهضره ديال اننا ضد المغربيات، او كونترير، حنا مغربيات، امهاتنا مغربيات، خواتاتنا مغربيات، بنات خالتنا وبنات عمنا، حنا مغربيات تنغيروا عليهم وتنبغيهم. ولهذا حنا بغينا نحدوا من هذه الاساءه اللي ولات عند الاسم ديال اسم مغربيه. هنا المغربيات اوروبا، الله ياخذ فيهم الحق، كاينين ماشي كلهم، كاين بنات الناس، كاينين اللي بنات معقولين، وانما بزاف ديال المغرب، واحد النسبه ديال المغربيات تعتبروا ان ديك الحريه ما فهموهاش، عندهم في المخ ديالهم فوضى، ولا تدير اللي بغات تنصب. والاكثريه فاش يبغيو ينصبوا هذا تيحكروا غير على المغاربه، على الرجال المغاربه، هما اللي كيلقاوهم ساهلين، الاخرين تيخافوا منهم. من تشيكيين اللي مزوجين هنايا بعض المغربيين. انا الاكثريه ديال المغربيات، ماشي اكثريه، وانما كاين واحد النسبه كبيره ديال المغربيات مزوجين باجانب. كاين اللي مزوج بالجزائريه، كاين اللي مزوج بتوانسه، كاين اللي مزوج بالصومال، كاين اللي مزوج، والاكثريه اللي وليت تنشوفوا تيتزوجوا بنغاليين، بهنود، من جميع الجنسيات. اولا حنا ما عندناش مشكل المغربيه تزوج بواحد جزائري او لا تونسي او لا مصري، هذاك عربي ومسلم وديالنا، ما كاين حتى شي مشكل، بحالو بحال المغربي. ما شحال من وحده كتهضر معاها تقول لك لا انا ما نتزوجش مغربي، انا نتزوج واحد هذا مغربي ما عندي ما ندير به وغادي يتكرفص عليا وهذا. ولكن فاش يتزوجوا بهاد الاجانب تلقاهم بانهم ما عندهم حتى شي احترام للمراه، وعندهم واحد البريجوجي على المغربيه، ياك ما عندهم هذا اللي يهضر شي معاه تيقول لك المغربيات وليتي تتحشم بعض النوبات تقول انا مغربي، فهمتني. خصنا نحاولوا نكوريجيو هاد ليماج اللي ولات عند المغاربه والمغربيات. كون نجي نعاود لكم، عندي عشرات ديال ليكا ديال المغاربه، رجال مغاربه مؤنفين، العيالات ديالهم تكرفصوا عليهم بالمعقول. كاين اللي دات له فلوس، وكاين اللي جا لهنايا لقى عندها افير مع واحد اخر، كاين اللي جرات عليه من دارو. انا كنعرف وحده خلاتو شرا الدار، جمع فليسات هذا وقال لها نتزوج دابا ونشري الدار، شرا الدار، جات لهنايا، عرفت القانون بان الا طلقات منه ماشي انها قالت هذا ولد الناس غادي نتعاشر انا وياه ونديروا وليدات وكل شيء، فانه في الاخر بانت لها انه عرفت بان القانون هنايا الا طلقات منه غادير النص ديال الدار، فدفعت الطلاق. عينا ما نهضروا معها، رغبناها، قلنا لها هادشي شنو دار، واش ضربك، واش كرفص عليك، شنو دار لك؟ ما قالت لك انا بغيت نطلق، وطلقات ودات له الدار، وما عندها حتى شي مشكل، ما عندها يعني خلق زعما من الناحيه ديال لا موراليتي، ما عندها حتى شي مشكل، عايشه هانيه بخير وعلى خير، ما كان حتى شي مشكل. واحد السيد اخر عاوتاني مكناسي هذا. انا دابا نقطعك احتراماتي، انا دابا حنايا كنبغيو نبينوا للمجتمع المغربي، الناس اللي متبعينا، بان الصد ديال بعض المغربيات وصلت لبريطانيا. هو دابا تيقول، هو راه تقريبا شحال عايش انت من سنه؟ 30 عام. 30 عام، والسي يوسف عايش هنايا 30 سنه، هو اللي عارف اسرار ديال المغربيات واش تيديروا، داك العنف وداك الشر وهذاك النصب والاحتيال اللي تيديروا على المغاربه. هو بحال اللي قال، تلاقيت انا شي مغاربه بان المغربيات اللي مقيمين هنا في بريطانيا مزوجين تشيكي ولا ايغواري ولا عراقي ولا تركي ولا سريلانكا ولا الهند ولا شي حاجه ولا بنغلاديش. شنو تيوقع للمغربيات؟ تيتكرفصوا عليهم هذوك الاجانب، هذا اللي هضرت عليهم دابا، تيتكرفصوا على المغربيات. والنهار كتبقى تقول يا انا خصني نشوف شي ولد بلادي ولا شي ولد المغرب مسكين باغي يتزوج، كتقول له اخويا نتزوج بنت بلادي احسن ليا. كتشدوه هذيك المغربيه اللي كتمزوجه تشيكي ولا كتشدو كترخي فيه السم، اللي رخى فيها السم هذاك الاجانب اللي مزوجين به، داك الاجنبي اللي مزوجه به كترخي فيه السم. عليها كنبينوا قربه بطل عليها كنقولوا دابا حنايا علاش؟ باش كتكونوا مزوجين يا بعض المغربيات بتشيكي ولا شي اجنبي تيدوز عليك العذاب
ما كتقديش عليه، ما كديريلوش متحمره، ما كديريلوش شهاده طبيه، ما كتقولش راه غيغتصب لي البنت، ما كتقوليلوش. والنهار اللي كطيحي في مغربي ولد بلادك درويش مسكين تا هو والده مغربيه، مراه والده صرفات عليه وكبراتو، كتشديه وكتعصريه، كدير له رزقو، كتحمقيه، كتولي ديري له ديكلاراسيون في عند البوليس، بغى يغتصبك، بغى يضربك، وكتولي ترجعيه رفولي للمغرب، ولا كتجري عليه وكتحرضي الابناء. هنايا كاين بعض العيالات ياك ما قلتي تيحرضوا الابناء ديالهم على باهم. راه زعما بعض المغربيات، بعض الافاعي، بعض المجرمات، الله يسامح علينا، بعض العائلات زعما راه حشومه، راه القبر ديالكم راه ما فيها تلقاوه، الله اعلم، الله حسبي الله ونعم الوكيل. زعما انا كنشوف شي مغاربه هنا تيقول لك اخويا نديها يهوديه، نديها يا خويا مونغوليا ولا معاقه اوروبيه، وما نديهاش مغربيه. راه حسبي الله. باش كنولي كنسمعوا هاد المغاربه تيقولوا لي بلسانهم تيقول نديها مونغوليا ولا يهوديه ولا نصرانيه وما نديهاش مغربيه، راه تيبقى فيها الحال. وكاين بعض العائلات الطيبات اللي تيموتوا على رجالهم، حنا معاهم، حنا ماشي ضد العائلات الطيبات الشريفات الحنونات اللي تيربوا الاسره، وحنا ضد ديك الخائنات المشعوذات النقارات النصابات اللي ولا الصاد ديالهم وصلت حتى لبريطانيا. وكمل الكلمه ديالك نتايا على المشاكل ديال المغاربه هنايا شنو عقلهم. انا كنعرف واحد السيد هنايا عاوتاني، كان خدام بخير عليه، مزوج بوحده من اسكتلند، من اسكتلندا. اتصلت به واحد المغربيه، طلق اسكتلنديه، ولا زوبي ما عرف شنو وكلاتو، هو ولا غادي يعرف في الطريق كيلحمق غير تيدور، ما زعما ما عرفش شنو غادي نقول. حنا شفنا هاد المشاكل هادي كاع اللي كاينين، هضرنا مع بزاف ديال المغاربه هنايا، ولينا تنخافوا على ولادنا. واش دابا شحال من واحد هنا عنده ولده وصل للسن ديال الزواج يقول لك انا ولدي ما يتزوجش مغربيه، غادي تكرفس عليه وغير هذا، غادي يمشي يتزوج بوحده اجنبيه اوروبيه او نصرانيه، غادي يكبروا دوك الدراري اولا غادي يضيعوا الثقافه ديالهم، غادي يضيعوا الدين ديالهم، وحنا هادشي ما بغيناش. ومره اخرى تنزيد ناكد، حنا هادشي راه ماشي ضد في العيالات، ماشي ضد في المغربيات، او كونترير، حنا المغربيات هما عينينا، وما نبغيوش اي واحد يشير لهم لا بصبعو ولا يقول عليهم نص كلمه خايبه، فهمتوني؟ وربي شاهد على نيتنا، حنا ما تنقلبوش باش زعما نشوفهم مغربيات او لا نقول لكم مغربيات خايبين، او كونترير، احسن النساء في العالم هما ديال المغرب. انما ولات واحد الفئه اللي ولاو ما عندهم قاطعين يديهم من صدر، ما تعرفوا لا حلال لا حرام، ما اللي جات كلات، وعندهم احسن فريسه ديالهم هو الراجل المغربي، اللي زعما حاجه واحد المساله اللي يرثى لها. ولهذا حنا قررنا بهذا الاتفاق مع سي فؤاد باننا غادي نحلوا واحد الفرع ديال الجمعيه ان شاء الله، ان شاء الله هنايا في انجلترا، ومن بعد غادي نتمددوا ان شاء الله في اوروبا، ونحاولوا ما امكن نوعيو المغاربه كاملين بالمشاكل اللي كيعيشوها الرجال المغاربه هنايا. ماشي كل شيء، مره اخرى ماشي كل شيء، الاكثريه راها عيالات الله عمرها دار، عايشين بما يرضي الله مع الرجال ديالهم، تيربيو وليداتهم وعايشين حياه كريمه، ما عندهم حتى شي مشكل. وانما كاينه واحد الفئه اللي ولات ظاهره انهم زعما عندهم الرياضه المفضله انها تولد الراجل تحكلو من اخره في الارض وتوريه شكون اللي هذا. شحال من وحده هضرت معاه تقول لك انا وكتاش عليه وانا بلاد الحريات، هذه بلاد الحريه ولكن ماشي بلاد الفوضى. ما تكفشش على راسك حيت عندك القانون تيعطيك هذاك الحق انك تتمارسي بسبب او بدون سبب، ما يمكنش. ولهذا حنا كنتمناو بان المغربيات والنساء المغربيات والناس اللي شافوا هذا الفيديو هذا يتضامنوا معنا، وكتمل هذا ماشي يتضامنوا معنا، يجيو معنا، يوليو معنا حتى هما اعضاء في الجمعيه، باش نوعيو الناس اللي تيديروا هذه المشاكل هذا، ان راه كتسيء للسمعه ديالنا كاملين كمغاربه، ماشي غير مغربيات، كمغاربه نساء ورجال. والله يعطيكم السر، اللي عنده شي مشاركه واللي عنده شي نقد بناء يتصل بنا ويقول لنا الراي ديالو،
شاء الله. هذا هي من غير التجريح والسبان والشتم، ما عندنا ما نديرو به. ان شاء الله يوسف غنحلوا الجمعيه غدا غدا ان شاء الله غادي نمشيو نديروا اجراءات باش نحلوا واحد الفرع هنايا. هو الرئيس غيكون ان شاء الله هنايا بريطانيا، حقاش هو خدمته تيتعارف مع المغاربه بزاف، وان شاء الله يكون هو رئيس هنايا باش هو غادي يهز عليا شويه ديال الضحايا وديال المشاكل المغاربه اللي دابا في اوروبا وبريطانيا اللي تيتصلوا بيا. والحمد لله حنا بغينا نديروا يد في يد، وحنايا نحميو الرجال المعنفين، حقاش ما بقاش الراجل عنده حقه، ما بقاش الراجل تيفكر بانه غادي يقدر على الحقوق ديالهم عند الزوجات ديالهم. زعما حسبي الله ونعم الوكيل اللي كنشوف انا على واحد السيد البارح ما بغاش يبان معايا، شد شو عباد الله شنو دارت له الزوجه ديالو. هذا في بريطانيا السيد شدات المراه هذاك المصلوح هذا فيرارو باسي هذاك المصلوح سخناتها دير وكوات راسها هنايا بالمصلوح، وعيطات للبوليس وداوه ضربوه ب50 الحبس. شو على ظلم شنو دارت؟ شدات المصلوح وكوات راسها، حرقات راسها وداتو للحبس. يا صاحبي راه حشومه. راه ما انا كنعرف واحد السيد اصله طنجاوي، اتصل بواحد السيده هنايا مغربيه باقا صغيره عليه. المهم انه جوجو النوبه الاولى بالفاتحه باش يجيب الورقه من عند الجامع ويدفعوها لهذا سميتو المصالح ديال الهجرانه باش دير وراقها. انه من بعد شهر تعقدات عنده المسائل، ما قدرش يجيب دوك الاوراق، فداز عندي الخدمه ديالي ورغم حاولت ما امكن نعاونو. انها فاش جاب عندي الجواز ديالها حليته، لقيت بان السيده مدوزه عام ونصف في اسرائيل. ما عرفتش اش كانت تدير هاد السيده في اسرائيل. فاش فسرت لها بان الامر راه ماشي ما بقاش ساهل، بانها غادي الاجراءات تاخذ واحد الوقت، انا قالت له ديتيني عند هذا السيد هذا ماشي محامي وبغيتو تنصبوا عليا. فاش تزايدوا في الهضره قمشات لوجهه كامل وقطعت حوايجها وعيطات للبوليس وقالت لهم بان هاد السيد هذا راه عنفني وها كيفاش وراه كنت حامله وطيحت وضربني وكذا شي عليه. البوليس جا قال له ما عندكش زعما عندك عليك الامارات بانك طيحتي دابا وهذا، ولا بغيتي نديوك للسبيطار نشوفوا هاد القضيه هذه. المهم مشاو هذا في الاخر للبوليس بان لقاو بان السيده غير بغات طيح عليه هذا الباطل هذا، وصحابها انه ما بغاش يدفع لها باش صاب الوراق ديالها، وانما هو سيد اقسم بالله الا كان تيقلب باش يجيب لها الورقات ديالها باش يدفع لها. في الاخر القضيه شنو كملات عند المحكمه، انهم قالوا لها بانها خصها تخبط الدار ما تعاودش تدور تمايا. شكون الخاسر في هذه لافير؟ هي ماشي هو. هما كاينين العيالات هنايا، وانه سيد كبير في السن باغي يتزوج زعما مغربيه يحافظ على دابا خوتي المغاربه لا بليبار انا نفهمكم. دابا المغاربه المقيمين في بريطانيا شنو تيبغيو يديروا؟ تيقول لك اخويا عندي ورقاتي تيدير وها بغيت نكمل ديني، هو نهبط ندي شي بنت البلاد مغربيه اللي دير لي الحريرات دير لي طويجنات الملوي المسمن الحرشه كسكسو وهادي تيهبط للمغرب تيجيبها هي كتجي لهنايا كتلاقى مع لاسيانات. كنهضروا بصراحه كتلاقى مع لاسيانات مغربيات لاسيانات مع مغربيات لاسيانات اللي ما عندهم لا رحمه لا شفقه في الراجل اللي مطلقات. كتبقى تقول لها عرفتي شنو وطلقي الزبل ما عندك ما ديري به، راه احسن لك راه هو الا طلقتي منه ولا بعدتي ولا جريتي عليه غيعطوك لي بوفوار، يعطوك الخلصه، يعطوك الدار، يعطوك المعاونات، ما عندك ما ديري به. وفي الاخر تيتكرفس الراجل مسكين وكتشي له مستقبله وكتبغي دير البلاد وكتخرب له حياته. حسبي الله ونعم الوكيل ديال بعض النساء الله يهديهم. وكاين بنات الناس الشريفات اللي تيموتوا على رجالهم، حنا معاهم، حنا كنموتوا عليهم، حنا كنعطيوهم عينينا. وكاينين اللفعات حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. حنا كاينين تيجيو لهنا البنات بعد جوجو باقيين صغار كيتصلوا بهم الله يهديهم. واحد النساء هنايا واحد النوع تتقول لها راه عندك الحق، راه الا قال لك راه عيطوا له البوليس يجريو عليه والله لا باتها في الدار، راه الا قال لك قولي له، وراه الا طلقتي منه دير له النص ديال داكشي اللي عنده كامل وتدي اكثر من النص الا كان عندك الدراري وتفعلي له وتركي له وكلمتك ضد كلمته وتدخليه للحبس. علاش السيد ما دار لك والو؟ علاش غديري له هكا غير حيت عندك طاحت لك الفرصه؟
وهذا السيد هذا اولا كون ما باغيكش وما باغيش يتزوج بك وما عطيكش القيمه هذا ما يجيبكش هنايا لا لهنا. بليبار ديال الرجال احتراماتي، لا بليبار ديال الرجال المغاربه المقيمين في بريطانيا راه كنتلاقاهم تيقول لك اخويا ندمنا اللي تزوجنا مغربيه. احتراماتي المغربيات الشريفات تيقول لك اخويا ندمنا. قاش صاحبي كاين اللي داتو للحبس 15 عام، كاين اللي داتو للحبس 6 سنين، كاين اللي داتو 4 سنين، كاين اللي رجعوا له فوري. عدوانا هي بالكذوب. ايه بالكذوب. دابا هنا القانون شنو كدير؟ كضرب راسها ولا كتقول بان راه بغيتي تغتصب لها بنتها، البنت صافي هنا تيجيو ما تيهضروش معاك، تيجيو تيديروك في خنجه ويديوك، يا اما يرجعوك للمغرب ولا دوز الحبس ويرجعوك للمغرب. شحال من واحد مسكين كان عايش بخير ومرتاح وفي الاخر تكرفصات عليه المراه. حسبي الله ونعم الوكيل. المهم حنا تنديروا واحد النداء للمغاربه كاملين نساء ورجال بانهم غادي ان شاء الله من الغدا ان شاء الله غادي نحلوا هذا الفرع ديال الجمعيه هنايا في بريطانيا، وان شاء الله من بعد في اوروبا كامله انهم يتصلوا اللي عنده شي مشاكل حنا قابلين نوقفوا معاه. اي بلاصه نجيو عندكم الحمد لله، نجيو عندكم اي ما بلاصه، كان حتى شي المان مشكل هولندا بلجيكا فين ما كان معكم. نقوموا بالواجب ونتواصلوا بيناتنا ونحاولوا ما امكن نلقاو حل لهذا المشكل هذا وهذه الظاهره هذه. حنا كنا مغاربه الحمد لله، عندنا شعار واحد الله الوطن الملك، فهمتي؟ خصنا نضامنوا بيناتنا ونعطيو واحد الصوره احسن للمغاربه. حنا ناس عندنا تاريخ، عندنا حضاره، الناس كاملين تيحسدونا وتيغيروا عليه منا من الحضاره ديالنا والتاريخ ديالنا وطريقه العيش ديالنا والاخلاق ديالنا. ولهذا خصنا نكوريجيو هاد الظاهره هذه اللي ولات انا ولينا بعد النوبات تنحشموا نقولوا مغاربه. اللي هضرتي معاه تيقول لك المغربيات ديالكم نتوما فاعلين تاركين كداشي عليه مع هذا كتحشم تيحشم الواحد. يوسف هنايا احتراماتي المغربيات الشريفات، هنايا واخدين واحد الفكره بان هذيك التشيكيين ولا العراقيين ولا التركيين ولا هذوك واخدين فكره على بعض المغربيات بانهم مشعوذات وسحارات وتخطفوا الرجال وتيرجعوا الراجل بحال شي حاشاكم، بحال شي بلا ما نكمل شي حمار حاشاكم. هذه الفكره واخدين هنايا الاجانب والاوروبيين واخدين فكره على بعض المغربيات بانهم سحارات وكتوكل الراجل كترجعوك بحال شي حشره في يديها. المهم حنا ماشي ضد اي واحد، حنا مع كل شيء ياك، وكنتمناو ان يكون التواصل ايجابي بيننا وبين المغاربه. اللي عنده شي كومونتير، اللي عنده شي فكره، اللي عنده شي حاجه ما يقولها ولو كان نقدي، المهم من غير شتم والسبان. خليو شويه النيفو طالع الارضي عليكم وحنا المهم we're appealing to all Moroccans living here, you know, suffering injustices or wrongs done by their wives, Moroccan wives, to appeal to us, to enter in contact with us, and we'll be more than happy to interact with you and try and help you to sort out your problems. I hope our action is going to be positive. We're not going to encounter any aggressivity or any spiteful comments or hatred. We're here to help the Moroccan community as a whole, to give a shining example to the whole world about Moroccans, their community, their lifestyle, and their culture and their history. And I hope the interaction again is going to be positive. Do not hesitate. Whatever information we get from you is going to be confidential. We're not going to divulge it to any third party. It's going to be between us. If you need legal help or if you need advice, please enter in or initiate contact with us and we will reciprocate. حنا هذا نداء للمغاربه اللي عايشين هنايا في الانجليز، تنوجه له واحد النداء بانهم الناس الرجال اللي عندهم مشاكل اللي تسبوا لهم النساء ديالهم في مشاكل وظلموهم، كاين اللي دخل الحبس، كاين اللي دات له الدار، كاين اللي دات له رزقه، كاين اللي دارت له بانكرابتسي. يعني شنو بانكرابتسي بالعربيه؟ انه خلاتو على الدس، خلاتو زيرو دات له كل شيء. انا قلت لكم سيدي دات له حتى حوايجو ديالو داتهم له، دات له اللابتوب وما دار له حتى شي حاجه، او كونترير
واحد 3 شهور قبل ما تقبض الوريقات ديالها، خلص عليها 14 مليون انجليزيه باش فتحات وباش تجازيه، دات له حوايجو وكل شيء وجابها من المغرب. انا قلت لكم 3 ديال القضايا ضد هذا سميتو وزاره الهجره وجابها، واثنين جاوها الوريقات، الاربع شطاتو وخلاتو على الدش، والله ياخذ فيها الحق. هاد السيده هادي ما عرفناش علاش، كون كانت مع شي واحد ماشي مغربي ما تقدرش دير لها لانها تخاف، هي عارفه بان تيحقروا على بعض تيحقروا على المغاربه مساكن احتراماتي. انا نشوف نقول لكم اخوتي بصراحه، دابا انا كنبغي، انا بزاف الناس ما تعجبهمش الهضره ديالي حقاش انا كنهضر قاصح، انا الهضره ديالي قاصحه، ما عنديش داك الزواق ولا اللغه ديال الخشبه، ولا انا عندي اللغه ديال ولاد الشعب وانا من الشعب. انا كنقول لكم انا الهضره ديالي قاصحه، بان المغربيات بعض المغربيات هنايا راه تيتكرفصوا على الرجال، كذب عليك كذاب، حقاش هنايا الا جرات على الراجل بقى يخلصوها تقريبا حتى 3 المليون في الشهر، تاخذ الدار كتعطيوها الدار 3 المليون، المعاونات تيخلصوها، تيعطيوها الدراري تيخلصوها في جميع المسائل، ما عندها ما دير بالراجل. كتقول لك الراجل يبوز بلا، كتقول لكم كطلع فوق منه صافي كديروا درجه بحال اللي قال السي يوسف، الراجل هنايا في اوروبا بحال درجه كتطلع فوق منه وصافي ما عندها ما دير به، صافي كتسطم عليه كتقول له لا بوبيل انت خصك حاشا كومطر الزبل. عليها كنهضر انا نيشان، انا ماشي ضد بعض النساء ولا شي حاجه، انا ضد النساء اللي تيتكرفصوا لنا على الرجال. عليها كنقولوا هذه الجمعيه كفى من الظلم في حق الرجال، والرجال في خطر، والرجال تيوقع لهم النصب والاحتيال من بعض النساء، الله يهديهم، وتيديروا شي افعال شيطانيه ما يديرهاش الشيطان، زعما حسبي الله ونعم الوكيل. بغاو يخربوا المجتمع المغربي بهذا الظلم اللي تيتمارس على اللي تيديروا بعض العائلات على الرجال. والصاد عباد الله، والصاد وصلت لهنايا، والصاد ديال بعض المغربيات وصلت لبريطانيا عباد الله، واللي كنتلاقى هنايا المغاربه تيقول لك اخويا انا مجوج اسرائيليه، مجوج يهوديه، انا مجوج تركيه، انا مجوج ايرانيه، انا اخويا ما مجوج مغربيه. قال لي شحال من واحد دخلاتو للحبس، شحال من واحد داتو، شحال من واحد حمقاتو، شحال من واحد كتجيب الصاحب ديالها، شحال من واحد كتخونو، زعما راه حسبي الله ونعم الوكيل. باش نبرهن لكم بانه هذا الشيء ماشي ضد المغربيات، وانا انا اللي تزوجت من المغرب وجبت المراه من المغرب، ما عندي حتى شي مشكل، بنت الناس الله عمرها دار، ما كان حتى شي مشكل. اللي تيبقى فينا هما هاد الناس هادو اللي تيجيو لهنا. انا قلت لكم فئه ماشي لا ماجوريتي، يعني كاين واحد المينوريتي، وديك المينوريتي كما قال لك حتى تتخنس الشواري، ولاو الناس بزاف عندهم هاد الفكره هادي على المغربيات وعلى المغاربه. فالله يرحم الوالدين، المراه قبل ما تكرفس على الراجل تاخذ هذا تاخذ بعين الاعتبار ولد بلادها، بانه ولد بلادها، اكثر الوقت مشاركين الدراري، فهمتني، وتعطي واحد النظره خايبه على المغرب. ولهذا حنا بغينا نشرفوا بلادنا، الله يرحم الوالدين. ومره اخرى انا تنعاودها ونعاود نقولها، حنا راه ماشي ضد المغربيات، حنا مواتنا مغربيات وعائلاتنا مغربيات وبناتنا مغربيات وبنات خالتنا مغربيات وبنات عمتنا مغربيات واخوالاتنا وعماتنا مغربيات. يعني ماشي الواحد غادي يكون ضد نفسه ويكون ضد لحمه ودمه. ولهذا تنرغبوا المغاربه اللي كاينين هنايا واللي عندهم مشاكل يتصلوا بالجمعيه، فهمتني، نحاولوا نتواصلوا بيناتنا ونديروا واحد اليد في اليد ونعاونوا هاد الناس هذا، ونحيدوا نحاولوا ما امكن نقضوا على هذا المشكل هذا، باش المغربيات يوليو يتزوجوا وانها تتعرف بانها مزوجه بولد بلادها وجايه ودايره الثقه. والمغاربه هنايا وولادنا اللي وصلوا للسن ديال الزواج تهبطوا المغرب ويتزوج، وانت عندك الثقه كامله بان غتلقى بنت الناس وغتهلا لك ولدك، فهمتي، وغادي يعيشوا بعيشه على ماروكان، ما كانش مشكل. هذا ما كان، ما بغيناش ولادنا يتزوجوا باجنبيات ونصرانيات ويهوديات، بغينا ولادنا يكونوا مسلمين ويكون عندهم ديك الكالتشر ديالهم تكون مغربيه، وياكل ماكله مغربيه ويعيش مغربي، والاثاث ديال دارو يكون مغربي، ونعطيو واحد ليكزومبل يكون مزيان بزاف الناس الاخرين والبريطانيين والناس الاخرين اللي عايشين هنايا. فمره اخرى كنشكركم
وكنتمنى بان الميساج يكون وصل ويكون الميساج كلير بان هذا الشيء كله ماشي ضد المغربيات وماشي ضد اي فئه. حنا كنقولوا عندنا هذه الافه اللي ولاو تيتهربوا شباب المغاربه هنايا الذكور باش ما يتزوجوش بالمغربيات. تيقول لك تبقى عليا اخويا مريض، امي خصها تمشي للحج، خالتي غتمشي للعمره كذا شي عليه، تيبقاو يحلبوا فيهم هكا. احتراماتي با يوسف، هادشي اللي تيقولوا لي بعض الرجال هنايا سبحان الله المغربيات تكون مجوجه المغربيه شي تركي ولا تشيكي ولا شي دوله بريزيل ولا شي حاجه ما كتقدر تقول له والو عطيني ولا شي حاجه. حتى شي واحد اللي ولا دابا تيجي مرحبا به، وباش كتبقى تزوج مغربي تيجيبها مسكين كتبقى عليه امي مريضه، باخو خص الدواء، خصنا العيد، خصنا نديرو دار في العمران، مشى علينا التران، خصنا ارض، كتريشو كتبقى كتنصب عليه. الله يهدي بعض العائلات. صيفط ليا، ما صيفطتليش فلوس الخياطه، صيفط لي فلوس الحوايج، ما صيفطليش فلوس الخياطه. شوف حنا عندنا المغربيه عزيزه وغاليه بزاف، واي فلوس صيفطتي لها قلال عليها ياك، غير النصب الاحتيال بلاش. هذا ما كان باش يبقى ديك الثقه وترجع العلاقه ما بين الراجل والمراه علاقه مثاليه كما كانت شحال هادي. كل مرة كتعيش مع الراجل 50 عام ما عمر وقع لهم اي مشكل، ما عمرهم وصلوا للمحاكم، ما عمرهم وصلوا للبوليس، ما عمرهم وصلوا لهذا الشيء. وكنتمنى بانه المغربيات يفهموني ويفهموا بان حنايا عندنا حنين لذاك الطريقه اللي كانوا عايشين بها اجدادنا ومواتنا، كانوا عايشين واحد العيشه كريمه مع رجالهم، وكتكون ديك المحنه وتكون ديك الموده بيناتهم. هذا اللي ولينا دابا تنفقدوه مع هذا النوع هذا الجديد ديال ماشي كلهم المغربيات، ديال هذه الفئه الصغيره، وانما اللي تدير واحد الدمج اللي كبير. وتنتمنى بان الميساج وصل، وشكرا للانتباه ديالكم وشكرا للمشاهده. وكنتمنى ان شاء الله اننا مره من غدا ان شاء الله نبداو العمل ديالنا، ان الناس اللي عندهم مشاكل من هذا النوع هذا يتصلوا بنا ويتواصلوا معنا، وديك الساعه غادي ناخذوا بعين الاعتبار كل من المشاكل ونحاولوا نعاونوا اللي محتاج المعاونه. هذا ما كان. انتم اخوتي احتراماتي الناس اللي متبعينا، وانتم شفتوا سمعتوا. غدا ان شاء الله غادي نحل واحد الفرع في بريطانيا، غدا ان شاء الله ندير اجراءات باش نحل في فرع في بريطانيا ديال الجمعيه المغربيه للدفاع عن حقوق الرجال ضحايا العنف النسوي. وحنا دابا اخوتي معكم في بريطانيا، حنايا في واحد الميناء قريب اللي تيدي بين بريطانيا وفرنسا، واحد الميناء اللي قريب لي. حنا دابا درنا هذا اون ديريكت وكنبينوا للمجتمع المغربي بان بعض العيالات الله يهديهم على هاد افعالهم الشيطانيه. وحنا شعار ديالنا لا للعنف ضد المراه لا للعنف ضد الرجل. وحنايا كنتواجدوا دابا في بريطانيا. غدا ان شاء الله غادي ندير لكم واحد اللقاء مع واحد الضحيه في واحد الجامعه البريطانيه هنايا في لندن ان شاء الله باذن الله. راه باغي يعطي الراي ديالو على الرجال المعنفين من بعض النساء المغربيات اللي وصل الصهد ديالهم حتى لهنايا في بريطانيا. وكنقولوا حنايا بهذه الجمعيه كنهضر قاصح. علاش كنهضر قاصح؟ ما عنديش الهضره ديال الزواق، ما عنديش الهضره ديال الخشب، لغه الخشب ما عنديش. بس كنبغي نبين المجتمع، كنهضر ديريكت، ما كنبغيش نزوق في الهضره ديالي. كنبغي نبين بان بعض العيوب ديال بعض النساء اللي تيمارسوا على الرجال، هذا الشيء ما تيديش المجتمع للخير. حنايا عليها كنقولوا حنايا كفى من الظلم في حق الرجال، كفى من الظلم في حق والنصب والاحتيال في حق الرجال، كفى من الخيانه في حق الرجال، كفى من النصب والاحتيال هو في حق الرجال. وحنا مع الرجال حتى اخر مطاف ان شاء الله باذن الله. والحمد لله اخوتي المغاربه نخليكم. ودابا نمشيو ان شاء الله نضربوا هنا شي دوره ونمشيو ناكلوا شويه. واحتراماتي الناس اللي متبعينا، وسمحوا لي يا بعض النساء الطيبات اللي خدمتي لطيح شي هضره. انا ما كنموتش على بعض النساء الحنات الله يعمر بهم دار، حنا معاهم وحنا ضد هذيك الخائنات النكارات اللفعات المشرملات النصابات. حنا ضد ديك اللفعات، حنا ضدهم. وشعارنا هو الله الوطن الملك في اي بلاصه الحمد لله. وحنايا حتى ان شاء الله غدا باذن الله ندير لكم واحد اون ديريكت في الجامعه البريطانيه. وخليونا وسمحوا لنا الى تسربت شي كلام ديالي شي كلمه خايبه من لساني، كنعتذر لكم الاخواني المغاربه المتبعيني، وسمحوا لي بزاف ونخليكم على خير.
والحمد لله. حنايا من هذه الجمعيه كنبغي نبينوا بان الرجال في خطر، الا ما ناضوش الرجال هضروا على المشاكل ديالهم وما خرجوش ويهضروا، راه الراجل صافي كتابعوا الغرامه والحبس والنفقه والسراح مؤقت في الحبس عند المراه. والله نهار احتراماتي كنقول لكم نيشان عليا، انا كنهضر نيشان من كنهضر اون ديريكت، ما عنديش هذيك ضبط في الهضره. عليها كنقول للناس خصهم يخرجوا يهضروا، حقاش بعض القوانين اللي كتحمي المراه راه غتخرب المراه وغتخرب الرجل. عليها كنقول للمجتمع المغربي اللي عنده شي مشكل خصو ينوض يهضر على راساتو، وينوض يا خويا يبين العيوب ديال بعض النساء اللي تيتمارس عليه العنف، باش الدوله ديالنا المغربيه ولا المشرع المغربي ينوضوا يديروا حتى حنا قوانين لحمايه الرجل من النصب والاحتيال على الرجال. وكنشكركم وبسلام عليكم، وسمحوا لنا، يلا تهلاو، يلا تهلاو في راسكم، يلا بسلامه، شكرا. هو الجيل ديال العمل. يلا خوتي بسلامة عليكم وان شاء الله تنغدا ان شاء الله، يلا بسلامة، الله يعاونكم.